مليون تطبيق قدامك حتى تسوي فيديو بافاتار. هذا يصمم صورة، هذا يحركها، وهذا يضيف صوت. دخت وما تعرف منين تبدي وشنو الأسهل والأحسن. لا تدوخ بعد. أني رؤى من دار النظم، وياكم بسلسلة شاي و AI. صب لك استكان شاي وتعال أسولف لك. بالحلقة الأولى اتفقنا إن النص هو الأساس، واليوم راح نرتب هاي الخريطة مال التطبيقات ونراويكم أسهل خطوات حتى تصنعون أفاتار احترافي يحكي عنكم بدون ما تحتارون. أول خطوة، نخلق الصورة. راح نستخدم اليوم أداة مجانية وسهلة، Gemini Image أو ChatGPT. أهم شيء ال prompt الذكي، وحتى تحصل عليه لازم تروح ل ChatGPT وتكتب له الوصف اللي تريده، مثل اكتب لي prompt بالإنجليزي لتوليد صورة بال Gemini لفتاة واقعية تظهر بشكل جانبي وكأنها تبث broadcast، تلبس حجاب أزرق وأنيق. تاخذ النص اللي ظهر copy وتلصقه بال Gemini بعد ما تكون مفعل اختيار صورة. نصيحة سريعة: عيد ال prompt أكثر من مرة إذا ما عجبتك النتيجة، ولا ترضى بأقل من أفاتار يمثلك. ويانا السيادة على المحتوى تبدي من أول صورة. اختيارك للأفاتار مو بس شكل، هو تمثيلك وهويتك وصوتك الرقمي. الحلقة الجاية نحرك هاي الصورة حتى تتكلم. دار النظم، السيادة الإلكترونية نبدأها من شاي و AI. الله معاكم.